مرحبا شباب وصبايا. طبعا أنا متخفية لأن الفيديو تبعي ظلمة، okay، لأنه يعني دائما يصير تصوير الفيديو بالليل لأنه النت ما شاء الله ضعيف، بس بالليل يقوى، وهدوء بالليل تعرفون، يعني ماكو أحد، هدوء، فأخذ راحتي بالكلام. فنجي شوي فد كلمة لبعض الشباب الخشنة على قولة عبود الإدارة. يعني أنت شاب لبق، كلامك، طريقة تصرفاتك، أخلاقك، عقليتك أكبر من عمرك، ستايلك ليش هيج؟ يعني ليش كأنما أنت أنوثي؟ أنا ما أحكي على شخص واحد، لا، بصورة عامة. صح كل من حر بنفسه، بس أنت أو أي شخص يقول البس ما يعجب الناس وكل ما يعجبك، مو صحيح؟ يعني لذلك لازم تشوف شنو أكثر الناس تنصحك على أنه يكون ستايلك حلو كشخصية شاب. أنت من يقول شاب، شاب بمعنى الكلمة، ما يقول لك أنت أنوثي. يعني شلون تقبل هذه الكلمة على نفسك؟ يعني هسه أنا بنت أقبل أحد يقول لي أنت مسترجلة؟ لا، ما أقبل. هي صحيح الرجولة شجاعة وشي حلو، بس ما أقبل أحد يقول مسترجلة. أنا بنية أنوثية، شلون أقبل هذه الكلمة على نفسي؟ فعلى العموم أتمنى يعني من الشباب ينصحون أو يعدلون من مظهرهم لتصير فضايح. مو بس الشباب، حتى البنات ما شاء الله عليهم يتصرفون كشباب. ليش هيج؟ انتو بنات، انتو شباب العفو، يعني شنو التصرفات؟ شنو من غير اللي الفضايح اللي دا يسووها واللبس ما شاء الله، يعني دا تخربون صورة العراق بتصرفاتكم، ومع احتراماتي أكثركم همج. أنا آسفة صوتي رايح وطالت عليكم ما تحت، ما أعرف شو أقول، يعني شي يعني عجيب. الإنسان لازم يتقبل النصيحة وينطيها كذلك. لو إحنا بزمن عندنا الكلمة العيب أكثر من الحرام، يعني الدين ما شاء الله راح ينقرض، يعني عندنا نخاف من الخلق أكثر من الخالق. ليش هيج؟ يعني مو فيلسوفة، أني كذلك صغيرة حتى بالعمر، وأكيد واضح من صوتي، بس الحياة تنطيك عبر وخبرة ما شاء الله. احنا بزمن التكنولوجيا والتطور وكل شي هسه يطلع عمره سنتين ما شاء الله كل شي يعرف يحكي. يعني يقولوا إذا لم تستطيع أن تصلح نفسك فاصلح الآخرين، ولو أنت فكر بالآخرين، يعني وأنت طالع ودا تصور انطي فد شي، يعني فد فيديو يفيد الناس، مو فد فيديو ما له معنى. يعني شنو معناه هذه؟ يعني مع الأسف وأنت أهلك ينضمون بسببك. ليش يضمون أهلك؟ شنو ذنبهم؟ ربوك تعبوا عليك حتى تذمهم، حتى الناس تذمهم. آسفة على الإطالة وباي.